سلام سلام كبرات تخاتل تليلو تي بخمي صنيحكم تمليسنا مصيناكم علنا يا كم ستريو زلخم شعبيا اراويت سراويتو ملو بملو ناب تግራይ بكل شنخات ناي تግራይ ناب تግራይ ناب دوبات ኢትዮጵያን ኤርትራን بشنخ عسب بزناي بعل عفار ጎቦታት ታይዝ ባህል ዝናይ ኢትዮጵያን ጅቡትን ኤርትራን ዝዳወባሉ ጎቦም ሳዕሊ ግንባር ቡሬ خميلو ناب بادا كبابيتات معالتاو سراويتو انقساقسن ناتوني بتግራይ كا بزي مقراص اب تግራይ بايزو يابز غزيزي مالسي بقى شعبيا اب تግራይ رينايل كام زرابا وشت تግራይ كونكا يقتل بزعبا شعبيا مزراب بزعبا بقى يقتل تايدا شعبيا فتاويناي شعبيا حجازيناي شعبيا خوينا نبلصقنا خنعلينا نبلصقنا زي قوم كاسرالو قتلالون دحردا تبل كونكا كن تنبري خاب تግራይ هوحات زي انغيسا زلا شعبيا مالت 1.5 مليون تግራዋይ هيوتو زطفه شعبيا مالت نبرت بملئتا تግራይ نعدهالون عشا غلغلن زغعزه شعبيا مالت قلعه سبيت زدفرن ما هصناده تግራይ زبالاشون بطعمي زي رسع صليم تاريخ زمزغبه እዩ اب تግራይ كم ستريو زلخم كا ببزحي معالتاوي سراويتو نا ماخل تግራይ ناتوي مسوحاتن فانون بمخان سلام ኢትዮጵያን مزراግ بزي مقراص صعق منقسقاس سراويتن اصواراتن يكايدالو هوحاتون نز سعيبو بقى تي مس فيدرال منግስት ዘለዋ بعلا زنبرا ركب بعلا ስለዝበተخቶ هابت حزب تግራይ امغحغح ورقي بقى دارغا اريا ጨርሻታ مش شعبيا خوينا اب دبي كتشيطو كتلوطت وعلالا كالا هافتታት بمولو እንደገና እዚ ናይ بقى حزب تግራይ ابز ግዜ ዝበልዑ ይሲን ዘሎኖ ካፕታ ዝበልዓዝ ካፕታ ዝረኸባውን بقى 80% 70% نعيا تبلو زلا هوحات سو بقى مريت مشاط تكالات ናይ መንግስትን ህዝብን مشاط ملواط بጨረታ اب عداغا مقرب نزو كله بقى نابره بحاتاتا نمئتاو اموداقاسي تግራይ ملئت لكيماتا نخطف اب صعرتاتن اب صعوق نطفتاتن ياتركب نزو صعيبو زي لابون ناي موداتا نخلم اب تግራይ اب غون هوحات تسليفهم مش هوحات كوينهم نبرت حزبن መንግስትን امشاطن املواطن زساتفو زلو اكالات انكولاي نهوحات زي داغم بقى هوص زخونه مጠንቀቅታ ካብ ሰራዊት ኃይል ሰላም ትግራይ ካብ ሓራ መሬት ትግራይ ተዋሂብሎ እዋናው ሓበሬታን መጠንቀቅታን ካብ ወረዳ ሳሕርቲ ንኹልኹም ነበርቲ ወረዳን ጣብያታትን እትጉዕዙይን ጸረ ህዝብን ዝኮነ ጉጅለ ናይ ቀቢጸ ተስፋ ውሳነ ወሲኑ ትግራይን ተጋሩን ተማላሊኡ ክጠፍእ ኣብ ልዕሊ ህዝብና ኩናት ኣውጅሎ መዓዝ ከም ዝጅምር ምስ ጎይቱ ሻዕብያን ኣብ ኣፍሞት ዘለው መላፍንቱን يماخر يزلو كاب عززتو بزتوهابو تئزاز مسرت نز مفصم زخون انفت انفيتلو قداماي ابكازنا زلو ገንዘብ መንግስትን መሃያ ሰራሕተኛታትን በቁልጡፍ አታው ምግባር ወሲንሎ ካላይ ግብር መሬት 2800 ካብ ሓረስታይ ካብ ተመን ወጻኢ መሸጣ መዳበሪያ ንሎጂስቲክስ ካብ ሕድሕድ ሓረስታይ 8000 ብር እኽልን 200 ቅርሽን بخالوت منገድታት ገንዘብ አታው ኸውን ምግባር ከመውን ሰብሃፍትን ነፍስ ወከፍ ዜጋታትን ከዋጹ ኮታ ተዋሂቡ ኣብ ተግባራው መንቀሳቀስ ይርከብ ሳልሳይ ናይ ወረዳና ነበርቲ ዝኾኑ ምልስ ተጋደልትን ዲዲአር ዝወጹን ነባር ዓቅምን መንእሰይን ዳግም ናብ ኩይናት ንምጥጣቅ ኣብ 12 ጣብያታት ወረዳ ሳሕርቲ መደብ ሒዙ ይንቀሳቀስ ስለዘሎ እንብን ኩይናት ብምባል ከም ትልማድኩም ተቃውምዎ رابعي اب وردانا اب زغبر مالتون بيت مزاجاجان ناي ايتوت منጭ زخونا بيت صحفتاتن زغبر زلو ناي ገንዘብ ዘረፋ ዝተከልከለ ምዃኑ ነዚ ፈሊጡ ዘተግበረ አካል ተሓታት ምዃኑ ሓሙሻይ بمخانون اب ممحدار زوبادو مبراق ወረዳ ሳሕርቲ ህዝብ ብዘይፈልጦ ብምስለናታት አማራራሓት ጉጅለ ዝንቀሳቀስ ገንዘብ ይኹን ዝመሓላለፍ መሬት ከም ዘየለ ተረዲኹም نتصره حزبن سرعات ألبون تأزاز كم حزب بترخ تقاومو
نتتصر حزبن سرعات ألبون تأزاز كم حزب بتري تقاومو مسلينتات أمارة رحاون صباح تفتراوي بعالوان ناز خونه حزبن حقاو منقستن كم زحتكم ترديئهم كابز زي حقاو تكبار كابز زي حقاو تراح زي كونس طورنيا زخونه وسانه إيدكم العلوم شادي شاي أبز جنزب بمتحلاف يخون مريت بمشات اتساتفو زلهم سب موياون مس حزبن سرعاتن وقنو بفلاي أب مريت بليز وي بخالق منقدي كتوننو التحاسبو والكسبات ناب كساران عقرقرن نخيتاتو نام عدنا نزم عداب زي مسمع نزفتر كساراقن تحت تبع لكم مخانكم نقلص شابعي أمو داتا تغالاساي حزبنا عبيت عدنا مرحت هايمانوتنا من إسينا مهورانان تغلالا حزبنان مريتكمن هافتكمن وريرو مفتصم خوينات مقبار طرح انتي كونس كبابينا ناي وقع ماخل بمقبار حزبنا خبرس نزتلمه قبات حيلي كمتاز جمركم ما توديبكم تقاومكم اسمعوا اتو قونصا وشت حزبنا ننبعلو كنا خس زقبر زلو الشرح دما وقيد نشرح عاليتاويان يلنا سلامنا نحلو كابا مرارحات امرت دليت لوط وردا سحرتي صحاي حزبنا اب قربا ختبرقا كبرن موغسن نسمعتاتنا 15 ورح 6 2018 عام مرت اقاصرا غز حارا مريت يا ناي سراويت حيل سلام تግራይ ناي حارا مريت تግራይ مطنققتها نزي مسلتي هو حت غبر زلا بتوسخي ودب سمرت مغلص وصيلو ودب سمرتون هصص ዝኾነ مغلص وصيلو هصص متحاسسبي ودب ديمقراሲያዊ سمرت تግራይ سمرت ካብ ኩናት ወጻይ ክነብር ዘይኽእል ጉጅለ ድሕረት ንመሳለጥ ኩናት ዝውዕል ሃፍቲ ተፈጥሮ ብምጉሕጓሕ ናይ ገጠርን ከተማታትን ሰፋሕቲ መሬታት ብዘይ አገባብ ብምሻጥ መንግስታዊ በጀት ኣብ ዘይሙዓሉ ክምደብ ብምግባር ሃፍቲ ናይ ትኽልል ክባኽን እናሰርሐ ጸኒሑ ብሓደ ገጽ ናይ የካቲት 2018 ዓመተ ምህረት ደሞዝ ከይኽፈል ኣዚዙን ሃለወ ብኻልእ ገጽ ድማ በትገበነኛ ጉጅለ ዝምራሕ ኮሚቴ ካብ ሓድሕድ መንግስታዊ ሰራሕተኛ ወርሓዊ ደሞዝ እንተናኣሰ 10% ክቁረጽ መደብ ኣውሪድሎ መን ጉጅለ ህወሓት እዚ ኸይኣክል እቶት ምትእኽኻብ ብዝብል ገንዘብ ንኽዋጻእ ብዘካየዶ መጠነ ሰፊሕ ጎስጓስ ከይሰመረሉ ምስተረፈ ኣብ ትሕቲ መንግስቲ ዝመሓደሩ ዝነበሩ ገዛውትን ታሪኻዊ ቅርስታትን ከይተረፈ ንምሕራጅ ይሻባሸባሎ ካብ መንጎ ክሕርጆም ወሲኑ ዘሎ ቤት ጽሕፈት ኤፍኤም መቐለ መነን ሆቴል حيغا ميغا حتمت اوكسترا بوليس ابكيحا زركب ترنغو هوتيلن كالوت سفاحتي تحستو مريت زركبون بركت زبلو هافت حزب تግራይ نتحابرتومن مشارختومن زخونو سب هافتي غلصنت بزي بلو بوشتا وشتي كحرجوم يسرح كمزلو ودب سمرت ارغاغيصلو نزوم ناي حزب هافت زخونو قومت نبرت منغستي كم محادرو منبر نابسال ساي وغن كم محلالفهم كم زي خل باواج زتخلكل خويننا هلو حق بمطحاس زفصمو تغبارات تحتاتنت زسعبو مخانم اب قمت بمئتاو ابز تسفا زقورص غجله دحراتن غحلاتن مسارح بمخانو بولقه تملميلكم تساتفو زلكم سبهافتي بملوخم تيجاريتنا زسعارنا يزبل مكاراخره حساب تقبال خم زي بلو فليتكم بهصص كابز عينو زفتت غحلات كطبو اطبيقنا نتحاسسب نزي صاوعيتن متحاسسبن عشش بمبال ابز زي حقاو چرتا ايدو زحوسه بعال هافتي اب طفات وق تግራይ از دحور غجله ايدو كم زحوسن اجامو كم زبركتن تقصيرو ናይ حق تحتاتነት كم زسعب እናفلطنا ابز مداي بانكتاتون زخونه يخون ميلا مسرح بانكتات تطقيمن ايدن كيتوا ودب سمرت يحاتت أمو داتا ملا حزب تግራይ بحافشا دليت لوط منعسي دما بفلاي ابز تسفا بمقراص تግራይ تمالاليو نخطف ابጫፍ ገደል በጽሑ ዘሎ ጉጅለ ድሕረት ابز ካይዶ ዘይ ሕጋው መስርሕ ሓራጅ ዝኾነ ይኹን በዓል ሃፍቲ ኢዱ ከይሐውስ ብዝተወደበ መልክዑ ክትምዕዱ ክትካታተሉዎን ብጽንዓት ክትቃለስዎን ውድብ ስምረት ደጊሙ ይጽውዕ ዘለዓለማዊ ዝኽርን ሰማዕታትና ዲሞክራሲያዊ ስምረት ትግራይ ስምረት 25 የካቲት 2018 ዓመተ ምህረት አቆጻጽራ ግዝ ሶ ኩሎም ማለሲ ኣብ ትግራይ ኦሬዲ በቃ ናብ ኩናት ተኣቲ ህወሓት በቀዳማይ ውን ደፎ መትኻለ እዚ ትማል ዘካየደ ተኹናት
بسمين معراب ورداتات سلمتي كمون برايا بچرچر كسابيالو دوب مبرق تግራይ كوميلون بمحاران بزناي دوب بمحاران تግራይን مواسنتي بكل زولعو تخوينات كواس يحتتاي ابلع حزب تغبرو زلس يحتتاي مفنقله منغستس يحتتاي نمنسيات ጨጨውያን ኣብ ሻዕብያ ተረክቦም ዘላስ يحتتاي معالتاوي بجت ناي تግራይ مقلب سراويت تغبرو زلان نبعالا نربحاتاتا نخادرتاتا طقما طقمتو عله زلان يحتتاي እዚ ኩሉ منقسقاسات ناي كوينات اصوراتن مشعبيا خوينو زغبر زلو يحتتاي هوحات ካብ ምስ ፌደራል መንግስት ከተዓረቃ እቲ ከሕትታ ዝኽእል 100% ይበዝሕ ስለዚ በምንም ተአምር ናብ ዕርቅ ኸውርዳ ዝኽእል የለን ክትዕረቁን ድሌት የብላ ምክንያቱ ኣብ ትሕቲ ፍጹም ምሕደራ ናይ ሻዕብያን ትእዛዝ ናይ ሻዕብያን ስለ ዝወደቀት ህወሓት ሶ እዝታት ዝመስል ነዚ ተታሒዙ ትግራይ ብምልእታ በቃ ተማሊኣታ ክጠፍ ህወሓት ቆሪጻ ተላዒላ ናይ ጥፋኣታ ግዜ ናይ ጥፋኣታ ሰዓት ናይ ጥፋኣታ እዋን ስለ ዝኣኸለ نري علنا انتاي تقبر مالتي سو حجي ابزي ناي تغارو متحببار ناي تغارو نقحات ناي تغارو سمر تمرت نهوحات زتغبر زلا ابدو تخطوا خيل سو خاب كم زتات كتنققو تغارو كاب سراويت حيل سلام تግራይ كاب ودب سمرت كاب كالوت ودبات متنققتا ناب هوحاتن نابتم تلاعختان بقصالي وصالو بقصالي سلازي نزي زمسلتي اب تግራይ زرأ زلون كاب دليت لوطي كاب سراويت حيل سلام تግራይ كابتم عدقاو قالس زاوجن دحنت حزب تግራይ جميرو كاب كلن ودبات اب استفالاليه غزين اب ساعاتو زوص زلو حبريتان متنققتان نزي مسل كبرات تخاتلت اللوتي سلازي هوحات مش شعبيه خوينا تግራይ ناب سيول ناب جدل ناب طفات حزاتا نختكيد من قسقاساتا مسكريم سلازي نزي زمسل كاله تي معباليتات ناي سراويت حيل سلام تግራይ اب صبق قمنا اب صبق كنتات اب زحاشه دلدل زخونه عقمتات تطميرون توهايدون يركب سراويت حيل سلام تግራይ استفالالي من قسقاساتون يغبرالو እዩ ናብ ውሽጥ ትግራይ ገጾ استفالالي بوتاتاتون اقديم بتناي 10 معالتي استخايده خوينات اقدست زخونو بوتاتات حيزو يركبي معالتاو خا معالتاو بزي مقراص معالتاو غدفو موت هوحات مسكادرتاتا خوينات سرحو زلا دراماتات سراويت حيل سلام تግራይ تبتينوم فريسوم كندز زاخلو مصيم كندز زاخلو نعفار تقايموم نابانا مصيم ገለመለ وا نهوحات صلي زخده اب عدقاو قالس استصنبرن اب هوحات አይምለስኒ እዚ ዕሱብ ጥራይ አጀንዳ ተዋሂብዎ ናብ ሓራ መሬት ትግራይ ዝወረደ ጥራይ ተዘይተ ተኾነ ተቃለሳ ውሽጥ ኮንካ ተዘይ ኮይኑ ግን ናብ ካለ ነብስኻ ተውሕሰሉ ኢኻ ትኸይድምበር ናብ ህወሓት ምምላስ ማለት እዚኣ በአጀንዳ ኢኻና ወሪድካ ወይ ካብኡ ምስ ወረድካ ተዓሲብካ ሶ ሕሑማቶም ዕሱባቶም መትከል ዘይብሎም በአጀንዳ ናብኡ ዝወረዱ ابو نستعسبيهم ناب حرام ناب هوحات ناب زقتاليت ناب زصره حزب تግራይ ዝኮነት ውድብ ዝምለሱን ኩምለሱን ንሪኦም ዘለና ማለት ተኻለ በቃ ጸሪው ህዝብ ትግራይ ዝድሕነሉ ህዝብ ትግራይ ሓርነቱ ዘረጋግጸሉ ህዝብ ትግራይ ካብ ምልኪ ካብ ጭቆና ዝናገፈሉ ቃልሲ ዝካየድ ዘሎ ሰራዊት ሓይል ሰላም ትግራይ ሪኹም በቀዳማ 10 መዓልቲ ብዘይ ምቁራጽ ህወሓት ارمتاتا طاميرا كلن ارمتاتا ساتيفا متقعت كايدا كلته دق حنتنو حد حدوم دم افاليساتو غدفو ما حنت كلته دق حنتنو دم كفاسسوسي منግስት ፌደራል ውን በቃ ኩሉ ነገራት ኣብ ቁጥጥረይ ሰራዊት ናበይ እንቀሳቀስ ሓለፍት ቤለኹም አጽዋራት ቤናሎ كلش اب تحتيو غنغدفو يزبل زلو تزدل بدران غيرو ولا انا حدا سب كبنقر زخل عقمتات አለው መንግስት ብልጽግና ግን አይደለ ስለዚህ አጽዋራት አዝዮም አስጋት ዝኾኑ ክድምሰሱ ዘለዎም ሓደገኛታት ዝኾኑ ምንቅስቃሳት ናይ ሻዕብያ ናይ ህወሓት ነዚኦም ታርጌት ገይሩ ዝሓለፈ 10 መዓልቲ
أبزلوا وبتا بنكر زبلهم زنبري سو إزتات يزولت معباليتات تحافشاوي زرق زلو ناي دليت لوطي ناي سراويت حيل سلام تግራይ ناي حرام مريت تግራይ هوحات وانت كايدو زلا اب تግራይ مش شعبيا خوينا صعوق منقسقاسات سراويت ناي شعبيا تتحايزو كمزخت سمعوا صناحكم يزمسل نير تحبريتانا كبرات تخاتلت ليلو تي في مس ناي بونان ايانان تغادالاي شالاق حدش ذهبوا حبريتا خغدفكم كساب موداتا مدبي مساي سلصناحكم امسغينه سلام شاركا خلي حجركا شي شاركا انزوا سنين معراب داغ ما يسبن فانين كاساسلو نتي ناي دحرت بجله مرجا يغوايو مدو ناي لوط دغفتي يكون بغمت سب يساقل بكا اسكو زي ملكت كاتحفلو ناي بالله انزوا سنين معراب هو تخكل ناي تግራይ ህዝቢ مالي فنجر قص استانك مس شوشو سراوي تقاطيمو كهلا قرو من سي تግራይ حيد ما بشم لوطي تدليكم ناي لوط حدثتيكم ناتبهالو 10 ጊዜ መከራ የውልዕዎ መለው መላሰ በሰንቆም አዲስ አበባ በሰንቆም ሱዑዲ قالوا عسى قالوا حرقت يولع له قالوا ما مدحن اللي يولي شابه يخدم زم كل يوم المصر سبات حيون تاوديهم قالوا ما بعفار ليرهم الموت قالوا دماغو لو تي اللي نعيمنا ولا صنيحه كانوا نغنا مرسل بجنزر تالي له زغورو له خم على صورهم يقولوا بما أنه سوف يبغى من أسمره بسمع تنكف بلومه بيتسوق كابيكم ذلوا سلة فلت مع الخيط بني تسخي منها بما فلت يخا أبيعه يخا هو دايكم يوم تبغى يوم ذلهم من أسي من سلة عفركم فصوم خونا يخي فصوم عيننا رأي شعبي أقول يول عمري تقالي سبن شعبية عميو سلام رخيو ليو حي تمليسكم لا شعبية سلعي وأتسفاي تتنقى زي أختر دعلكا واي وزلكم دخل ماريام اسمع سويلة بطغي مسلكم صباح شرفنا عطينا هذا من شيء تنكفو نايب عنه قدام نحنا مسلي تسكن قبر مخالنا تطلو نايزيهم بيتسب لما سمعوا هذا من شيء تتنكفو من وعلم سوت غير مسانا يتوب تزي كوينو زغبر زلو ነገር ተረዳ ግዜም ዘዓረፈ صباحكو ኢሳያስ ከሐነቂ صباحكو ደብረጽዮን ከሐነቂ صباحكو ፈትልወርቅ ከሐነቂያ صباحው ዝኒው ናይ ተዓላሩ ጉጅለ አጋበርቲ ሁሉ ጀነራል ትኹን ኮነሬል ትኹን እንታይ ከም ትግበር ስልካ ተጸበየ ማእኸል ሽረ እንታይ ከም ዝፍጠር ነግርና ያሚና عبد النبي تجمير وعبد النبي توداي نايلنا لا زربازي ان ما خنت قبل تفتلك اسورهم سي لدحر ما سي نابويخا حدقت عمسا زي اخلك زدفا خيو قبل ابل ياو اخلك له وا زين فتك زلنا خي مسلك بيتسب ناي زوم من عاسي زوايوم زلوم ما فلطو صلاتنا نفلت من برحي فرحنا نحب من لسي كنا هايغرو من عاسي مدرسوا ميلهم عين من لسنين نجرنا يعني عين من لسن أبزح حيوان صحيح عربي كزيو مس آخله نملو سو نجر يلا زي أثر الآخر من قصدي زاربه كاري تعرفوا دكتور أبي كوي زاربه تقرينيا كزيو أبزح آخله من سي كي تتنقى كاروت مرحتنا وني زاربه بعد إيش لو يزاربه هو نايت مخرته خيجم قومز غورو زلهم بر منهم نزل تግራይ يكون عبد النبي كلمه تلو هاي ህዝባዊ ወያነ ሓርነት ትግራይ ህዝባዊ ማለት ህዝብ ማለት ወያነ ማለት ዝወየነ ሓርነት ማለት ሓራን ሙጻእ ህዝብ ትግራይ ሕይ ግን ውድብ ከይትጠፍ
ውድብ በይና እንታይ ትብሉ ህዝብ ተጠፍኡ ውድብ እንታይ ትብሉ ዋላ ዝተፈየ ይጥፋዕ ወይ ውድብ ዝበሃል ህዝባዊ ወያነ ዝበሃል ዝረባ ገዲፎም ከጥፍእዎ ህዝቢ ትግራይ ወሲኖም እዮም ማንም መንእሰይ እንተሕዝካ ንባዕልካ ይትብል እቶም ትማሊ ኣብዛና ተወቂዖም ዘለዉ ቤተሰቡ ይፈልጡ ይደልዮም ዘለዉ ይደልዩ ኣለዉ ፀላእቶም ይፈልጡ ኣለዉ ኣፅኒዕኩሞም ፅንሕሱ ኢልኩ ታሪክ ክስራሕ ድማ እዚ ኣብ ደንቢ ተረዳእ ይዛረቡ ኣለዉ በዓል መሽገር እንታይ ነገሮም ይዛረቡ ኣለዉ ኮይም በዓል ወደባተ ይዛረቡ ኣለዉ ኮይም በዓል ከበደ ይዛረቡ ኣለዉ ኮይም በዓል ወለጋ ይዛረቡ ኣለዉ ኮይም በዓል ወደንጡ ንዛረበልና ኮይና ኣብ ወሰን ሽረ ኮይና ንዛረበ ሰው ተኮይኖም ምሳና ይብቶም ሰው ተኮይኖም ምስ መንግስቲ ይብቶም ተዘይ ኮይኑ ዝገብርዎ ዘለዉ ስራሕ ተመልከት ኢኻ ህዝቢ ትግራይ ኣብ ዓድም ክንደይ መንእሰይ የጥፍዩ ኣብ ራያ ክንደይ መንእሰይ የጥፍዩ ኣብ በዓል ዓዲግራት ክንደይ መንእሰይ ቀጥቂጡ ኣብ ተንቤን ክንደይ መንእሰይ ቀጥቂጡ ኣብ ዛና ክንደይ መንእሰይ መሊሶም ሕይ ድማ ኣብ ሽረ ይጓየዎም ኣለዉ መንእሰይ ዝገበሩ